بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد من سلسلة إثبات تحريف الكتاب المقدس. والنهاردة هنبدأ نستعرض اقتباسات من كتاب تاريخ الكنيسة ليوسابيوس القيصري متعلقة بموضوع قانون الكتاب المقدس. في البداية، لو انت مهتم بمواضيع الحوار الإسلامي المسيحي ومهتم بموضوع نقد الكتاب المقدس تحديدا، يبقى انت لازم تشترك في القناة. اضغط على الزر الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل الحلقات الجديدة. كتاب تاريخ الكنيسة ليوسابيوس القيصري زي ما قلنا قبل كده يعتبر أهم مرجع تاريخي كنسي على الإطلاق. المفترض أن يوسابيوس القيصري ده أحد آباء القرن الثالث، وهو عاصر مجمع نقيا اللي كان موجود في القرن الرابع، اللي أقيم سنة 325 ميلادية. يعني هو كان عايش في النصف الثاني من القرن الثالث والنصف الأول من القرن الرابع، عاصر الفترة دي. يوسابيوس القيصري أول واحد يكتب كتاب كامل عن تاريخ الكنيسة. تاريخ الكنيسة بداية من المسيح عليه السلام لغاية زمنه. احنا هنستفيد من الكتاب ده ازاي؟ يوسابيوس القيصري ذكر رأيه هو الشخصي حول موضوع قانون الكتاب المقدس. ما هي الأسفار التي ينبغي أن تكون ضمن الكتاب المقدس؟ وكذلك يوسابيوس القيصري نقل أقوال الآباء اللي قبله فيما يخص موضوع قانون الكتاب المقدس، أو ما هي الأسفار التي ينبغي أن توجد ضمن الكتاب المقدس. ومن خلال كتاب تاريخ الكنيسة، من خلال آراء يوسابيوس القيصري وآراء الآباء اللي هو ذكرها اللي كانوا موجودين قبله، هنقدر نكون تصور ممتاز جدا عن الخلاف اللي كان حاصل حول قانون الكتاب المقدس قبل مجمع نقيا. يعني تاريخ الكنيسة ليوسابيوس القيصري هيدينا اقتباسات آباء أوائل قبل مجمع نقيا، هيدينا قانون أوريجانوس، العلامة أوريجانوس أحد أهم آباء القرن الثالث، وهيدينا رأي يوسابيوس القيصري نفسه حول قانون الكتاب المقدس والاختلافات الدائرة حول قانون الكتاب المقدس. احنا هنبدأ في حلقة النهاردة نستعرض آراء يوسابيوس القيصري نفسه حول قانون الكتاب المقدس. لكن للعلم فقط ان كتاب تاريخ الكنيسة المفترض ان هو مكون من اكثر من كتاب. يوسابيوس القيصري مقسمه 10 كتب، كل كتاب منقسم الى فصول، كل فصل منقسم الى اعداد. الطبعة او الترجمة العربية اللي احنا هنقرا منها النهاردة طبعة مكتبة المحبة، ترجمة القمص مرقس داوود. لكن كتاب تاريخ الكنيسة يعتبر مرجع عالمي، فبالتالي يوسابيوس كان مقسم الكتاب لكتب وفصول وأعداد. لو انت جبت اي نسخة من كتاب تاريخ الكنيسة ستجد ان تقسيم الكتاب بنفس الطريقة، مجموعة كتب مجموعة فصول، والفصول منقسمة الى اعداد. فبالتالي الاقتباس اللي احنا هنقرا منه هنذكر هو موجود في انهي كتاب، موجود في انهي فصل، موجود في انهي عدد. يبقى انت هتقدر تطلع هذا الاقتباس من اي طبعة من طبعات كتاب تاريخ الكنيسة. اول اقتباس هنقرا منه النهاردة من كتاب تاريخ الكنيسة، الكتاب الثالث، الفصل الثالث. الفصل الثالث واخد عنوان رسائل الرسل. هنقرا من اول العدد الاول لغاية العدد السابع. بيقول ده كلام يوسابيوس القيصري نفسه. بيقول إن رسالة بطرس الأول معترف بصحتها، وقد استعملها الشيوخ الأقدمون في كتاباتهم كسفر لا يقبل أي نزاع. ركز إن أنت تطلع فهرس للكتاب المقدس سواء العهد القديم والعهد الجديد، علشان تبتدي تلاحظ هو بيتكلم على أنهي أسفار وبيوصفها إزاي، وهل بيتكلم على أسفار موجودة في الكتاب المقدس ما بين إيدينا دلوقتي ولا لم تعد موجودة. يبقى احنا عندنا رسالتين لبطرس، رسالة بطرس الأولى ورسالة بطرس الثانية، أو بطرس الأول وبطرس الثاني. هو هنا بيتكلم عن رسالة بطرس الأول وبيقول عنها إنها معترف بصحتها. ومعترف بصحتها معناها معترف برسوليتها، إن بطرس الرسول تلميذ المسيح هو فعلا الذي كتب هذه الرسالة. لاحظ إن احنا هنحاول نتعرف هو على أي أساس عرف إنها معترف بصحتها.
وايه هي الادله اللي هو قدمها على انها معترف بصحتها. فهنا بيقول قد استعملها الشيوخ الاقدمون في كتابتهم كسفر لا يقبل اي نزاع. فبنسترجع المعايير اللي كان وضعها جوش ماجدويل، اللي على اساسها بيتم اختيار الاسفار القانونيه. من ضمن المعايير اللي وضعها جوش ماجدويل هي ان الشيوخ الاقدمون او رجال الله استعملوها وما شكوش فيها واقتبسوا منها وهكذا. واضح جدا ان ده كان شرط ايضا عند يوسابيوس القيصري، ان الشيوخ الاقدمون استعملوها في كتاباتهم. هنا بيقول تعليق في غاية الاهمية، بيقول على اننا علمنا بان رسالته الثانية الموجودة بين ايدينا الان ليست ضمن الاسفار القانونية. عبارة واضحة جدا وصريحة. يوسابيوس القيصري بيقول رسالة بطرس الثانية هو عنده علم بأنها ليست ضمن الأسفار القانونية. طب رسالة بطرس الثانية الآن ضمن قانون الكتاب المقدس ولا لا؟ بطرس الثانية قطعا ولا شك ضمن قانون الكتاب المقدس. يبقى احنا بنتكلم عن شخص من أهم آباء القرن الثالث عاصر مجمع نقيا سنة 325 بيقول انه عنده علم ان بطرس الثانية رسالته الثانية، رسالة بطرس الثانية الموجودة بين ايدينا الان، يعني هو عارفها ووصلته وأراها، ما هياش رسالة غريبة عنه. بيقول ليست ضمن الأسفار القانونية. لو كان النصارى بيعتبروا ان شهادة الآباء الأوائل هو معيار على قبول الأسفار، فهنا يوسابيوس القيصري بيقول رسالته الأولى دي غير متنازع عليها ومقبولة ومعترف بصحتها واستعملها الشيوخ وكله زي الفل. طب بالنسبة لرسالته الثانية قال لك الموجودة بين أيدينا رسالته الثانية دي ليست ضمن الأسفار القانونية، ولكنها مع ذلك إذ اتضحت نافعة للكثيرين فقد استعملت مع باقي الأسفار. يعني إيه الكلام ده؟ خلوا بالكم فيما بعد هنبتدي نعرف إن النصارى أو المسيحيين بيقسموا الأسفار بشكل عام، بيقسموا هذا التراث المسيحي إلى 3 أنواع. النوع الأول أسفار قانونية موحى بها من الله، معترف بصحتها ضمن الكتاب المقدس، يؤخذ منها العقائد والعبادات والمعاملات والطقوس وهكذا. يبقى أول قسم للأسفار الأسفار القانونية المعترف بصحتها وأنها موحى بها من الله وهكذا. القسم الثاني أسفار نافعة للتعليم، يعني ينفع المسيحي يقراها وينفع المسيحي يتعلم منها وينفع المسيحي يستفيد منها أمور كثيرة جدا، لكنها في النهاية ليست ضمن الأسفار القانونية. بعبارة صريحة من يوسابيوس القيصري بيقول على أننا علمنا بأن رسالته الثانية الموجودة بين أيدينا الآن ليست ضمن الأسفار القانونية، ولكنها مع ذلك إذ اتضحت نافعة للكثيرين فقد استعملت مع باقي الأسفار. فهنا بنفهم إن مجرد استعمال السفر مع باقي الأسفار ممكن تكون إشارة إن السفر ده قانوني ومعترف بصحته وغير متنازع عليه، وممكن يكون إشارة إلى إن هذا السفر نافع للتعليم، بمعنى ان المسيحيين ممكن يقروا السفر وممكن يستفيدوا منه ويتعلموا منه وهكذا. طب القسم الثالث من الأسفار، الأسفار الأبوكريفة، الأسفار المزيفة، الأسفار المنحولة، الأسفار التي تحتوي على تعليم خاطئة وهكذا. يبقى عندنا أسفار قانونية موحى بها من الله، أسفار نافعة للتعليم ممكن نقراها وممكن نقتبس منها، لكنها ليست أسفار قانونية وليست موحى بها من الله. وبعدين عندنا الأسفار الأبوكريفة أو المنحولة أو المزورة، دي المفروض المسيحي ما يقراهاش علشان هي ما بتحتويش على منفعة، بل بتحتوي على تزوير وتزييف وتضليل وهكذا. يبقى احنا كنا بنتكلم عن بطرس الأولى والتانية. بطرس الأولى معترف بصحتها وهي قانونية، لكن بطرس التانية ليست ضمن الأسفار القانونية لكنها نافعة للكثيرين. طيب وبعدين؟ أما ما يسمى أعمال بطرس والإنجيل الذي يحمل اسمه والكرازة والرؤية كما سميت، فإننا نعلم أنها لم تقبل من الجميع لأنه لم يقتبس منها أي كاتب حديث أو قديم.
يبقى هو بيقول لك في بعض الأسفار، أعمال بطرس والإنجيل وكرازة بطرس ورؤيا بطرس، هذه الأسفار لم تقبل من الجميع. هنا عبارة لم تقبل من الجميع معناها إن مفيش عليها إجماع، لأن احنا هنقرأ فيما بعد إن في بعض الناس قبلوا رؤيا بطرس واقتبسوا منه، فبالتالي ما ينفعش نفهم هذه العبارة، ممكن ده يكون سوء ترجمة، ان احنا نفهم هذه العبارة ان مفيش حد على الاطلاق قبلها، وان مفيش حد على الاطلاق اقتبس منها، لان احنا هنلاقي ان في ناس اقتبست منها وفي ناس استعملتها. لكن هنا بيقول فاننا نعلم انها لم تقبل من الجميع لانه لم يقتبس منها اي كاتب حديث او قديم. فهنا كأنه بيشير ايضا الى معيار ان اقتباس الاباء من هذه الاسفار اشارة الى ان ده علامة قبول، هي على الاقل يا اما نافعه للتعليم او ضمن الاسفار القانونيه على الاقل. انا عايز اعلق واقول ان كون ان بعض الاسفار غير متنازع عليها ضمن اباء الكنيسه لا يعني بالضروره ان هناك ادله تاريخيه قويه سواء داخليه او خارجيه على صحه نسبه السفر للرسل. النقطه دي في غايه الاهميه. هم قبلوا مثلا الأناجيل الأربعة من القرن الثاني الميلادي، كأن أصبح في قبول عام ما بين الآباء إن الأناجيل الأربعة أسفار قانونية. هل ده معناه إن هم معاهم أدلة تاريخية قوية تثبت بما لا يدع مجالا للشك أو حتى مقنعة بقدر كبير إن هذه الأناجيل الأربعة ثابت نسبتها لرسل المسيح؟ ده غير موجود. بيكمل بيقول أما الأسفار التي تحمل اسم بطرس فالذي أعرفه هو أن رسالة واحدة فقط قانونية ومعترف بها من الشيوخ الأقدمين. احنا عندنا كام سفر منسوب لبطرس؟ عندنا رسالة بطرس الأولى ورسالة بطرس الثانية. بيرجع يأكد مرة تانية إن الأسماء التي تحمل اسم بطرس اللي هو يعرفه، وخلي بالك يوسابيوس ده مش أي حد، ده كان أسقف مدينة قيصرية، وكان يقال إن كان تحت إيده مكتبة قيصرية الضخمة، وكان على اطلاع كبير جدا جدا بكتابات الآباء، وده اللي سمح له إن هو يعمل كتاب تاريخ الكنيسة وإن هو يقتبس من أقوال بعض الآباء. وأنا عايز أقول إن مرجع كتاب تاريخ الكنيسة ليوسابيوس القيصري هو أهم مرجع كنسي، وإن أحيانا يوسابيوس القيصري كان بيقتبس من كتابات بعض الآباء. هذه الكتابات لم تعد موجودة بين أيدينا اليوم، وفي كثير من العلماء بيقولوا إن ده دليل إن هذه الكتابات اللي اقتبس منها يوسابيوس في كتابه تاريخ الكنيسة كانت متوفرة عنده في مكتبة قيصرية، لكن هذه الكتابات فيما بعد فقدت او احنا ما نعرفش حصل لها ايه. لكن يوسابيوس قطعا كان عنده علم وكان عنده كتب وكان عنده مراجع بيقتبس منها. ده ليه؟ ده علشان لما يوسابيوس يقول انا عندي علم بكذا، فيوسابيوس غالبا اعلم كثيرا جدا من غيره، ده لو كان في مراجع تاريخية غيره اصلا. يعني ايه لو كان في مراجع تاريخية غيره اصلا؟ يعني تقريبا بحسب علمي لا يوجد مرجع آخر من القرن الثالث الميلادي ذكر ما ذكره يوسابيوس القيصري، هو المرجع الوحيد. وخلوا بالكم في بعض الأحيان المسيحيين بيحاولوا يشككوا في شهادة يوسابيوس القيصري التاريخية، وأنا بقول لو النصارى شككوا في شهادة يوسابيوس القيصري مش هيفضل عند النصارى أي شهادة تاريخية يقيم عليها التقليد. يوسابيوس القيصري لعله هو المرجع الأول والأقوى فيما يخص التقليد وفيما يخص ما نقلوا عن الآباء الأوائل. فبالتالي يوسابيوس القيصري بيقول أما الأسفار التي تحمل اسم بطرس فالذي أعرفه هو أن رسالة واحدة فقط قانونية ومعترف بها من الشيوخ الأقدمين، واحد بس. طب التانية دي راحت فين؟ خلاص التانية دي مش ضمن القانون. وبيكمل بيقول وأما رسائل بولس ال14 فهي معروفة ولا نزاع عليها، وليس من الأمانة التغاضي عن هذه الحقيقة، وهي أن البعض
رفضوا رسالة العبرانيين قائلين أن كنيسة روما شككت فيها على أساس أن بولس لم يكتبها. فهنا مرة تانية يوسابيوس القيصري بيأكد على أن معيار في غاية الأهمية على قبول الأسفار القانونية هو إثبات أن السفر كتبوا رسول من الرسل. وبعدين هنا بيلفت الأنظار إلى أن من الأمانة أن هو يذكر ان في ناس رفضت الرسالة الى العبرانيين اللي هي منسوبة لبولس، اللي هي ضمن ال 14 رسالة اللي موجودين في الكتاب المقدس المنسوبين لبولس. يوسابيوس القيصري بيقول البعض رفضوا رسالة العبرانيين قائلين ان كنيسة روما شككت فيها على اساس ان بولس لم يكتبها. فبالتالي في ناس قالت الرسالة الى العبرانيين لم يكتبها بولس، فبما ان بولس لم يكتبها يبقى هي مرفوضة، ما ينفعش تكون ضمن الأسفار القانونية. يبقى احنا بنأكد على نقطة في غاية الأهمية لما جينا اتكلمنا عن السلطان والقانون والوحي. علشان الكتاب يكون قانوني لازم اللي يكون كتبه يكون شخص له سلطان، والسلطان في الأصل من المسيح، والمسيح سلم السلطان للرسل. النصارى بيؤمنوا ان بولس ايضا ظهر له المسيح، والمسيح اعطاله سلطان انه يبشر ويعلم ويكرز وهكذا. فبالتالي عند النصارى بولس شخص له سلطان، فبالتالي لو بولس كتب رسالة تبقى رسالته قانون بمعنى ان لازم المسيحيين يمشوا على هذا الكلام. كتابه يبقى قانون ودستور ومقياس ومعيار، اللي يقوله بولس صح لازم ناخد بيه ولازم نمشي على الكلام اللي هو قاله. فالتشكيك في ان الرسالة الى العبرانيين كتبها بولس ده يفقد الكتاب قانونيته. بيكمل وبيقول اما ما قاله الذين سبقونا عن هذه الرسالة فسأفرد له مكانا خاصا في الموضع المناسب، وأما عن أعمال بولس فلم أجده بين الأسفار غير المتنازع عليها. ففي أسفار متنازع عليها وفي أسفار غير متنازع عليها، فأعمال بولس دي مش من ضمن الأسفار غير المتنازع عليها، يبقى هي من الأسفار المتنازع عليها أو المرفوضة أصلا. بيقول ولكن نظرا لأن نفس الرسول في تحيته الواردة بآخر رسالة روميا ذكر ضمن من ذكرهم هرماس الذي ينسب إليه السفر المسمى الراعي، فيجب ملاحظة أن هذا السفر متنازع عليه ولا يمكن وضعه ضمن الأسفار المعترف بها، مع أن البعض يعتبرونه لا غنى عنه سيما عند من يريدون تعلم مبادئ الإيمان. النقطة دي في غاية الأهمية. هو بيقول أعمال بولس عليه خلاف، ما هواش ضمن الأسفار غير المتنازع عليها، لكن بولس في رسالة من رسائله ذكر شخص اسمه هرماس. هرماس ده منسوب له كتاب اسمه الراعي، رسالة الراعي لهرماس. فهرماس ده اسم شخص او هرمس، وده كتب كتاب اسمه الراعي. فبسبب ان بولس ذكر شخص اسمه هرمس، وهرمس ده وجدنا مخطوطة، وجدنا كتاب باسمه، كتاب اسمه الراعي، فالكتاب ده أصبح متنازع عليه. متنازع عليه بمعنى إن في بعض الآباء قبلوه ضمن الأسفار القانونية، وبعض الآباء لم يقبلوه ضمن الأسفار القانونية. فيبقى بسبب إن هرمس كأنه اكتسب مصداقية وسلطان بسبب إن بولس ذكره في رسالة من رسائله، ووجدنا له كتاب اسمه الراعي، أصبح كتاب الراعي متنازع عليه. بعض الآباء قبلوه وبعض الآباء رفضوه، لكن بما إنه متنازع عليه فهو لا يمكن وضعه ضمن الأسفار المعترف بها. مش معترف بصحتها مثلا زي رسالة بطرس الأولى، لكن هو متنازع عليه. بيقول مع أن البعض يعتبرونه لا غنى عنه سيما عند من يريدون تعلم مبادئ الإيمان. وهنا نقطة في غاية الأهمية. مدام بنقول
ان هذا السفر نتعلم منه ايمان وعقيدة، يبقى ده كتاب قانوني. ده مش مجرد كتاب نافع للتعليم ناخد منه حكمة ولا نتعلم منه فايدة، ده كتاب بيعلم مبادئ الإيمان. يبقى ده عند بعض الآباء كان كتاب قانوني وهام جدا، علشان تبقى مسيحي لازم تقراه. بعدين بيكمل وبيقول: وعلى أي حال فنحن نعرف أنه يقرأ في الكنائس. وعبارة يقرأ في الكنائس ده عبارة كأنها معناها ان الكنائس بتعطي لهذا الكتاب قانونية ومصداقية. هو مش مبين قوي هل ده معناه انه الكتاب قانوني، لكن كأنه بيقول على الاقل بعض الكنائس بتقرأ منها داخل الكنيسة، فكأن بعض الكنائس بتعتبر هذا السفر كتاب قانوني. فهنا بيقول: فنحن نعرف أنه يقرأ في الكنائس. الكنائس بشكل عام، ما بعضش أو يعني الكتاب ده بيقرأ في الكنائس. وبعدين: كما تبينت أن البعض من أقدم الكتاب اقتبسوا منه. أن البعض من إيه؟ من أقدم الكتاب. فبالتالي لو الاقتباس وان اقدم الكتاب او اقدم الاباء او اقدم الشيوخ او ايا كان اقتبسوا من هذا الكتاب، ده معناه ان الكتاب قديم جدا، معروف من زمان، بيقرأ في الكنائس، والكتاب اقتبسوا منه واستعملوه. والاقتباس واستخدام الكتاب ده من ضمن معايير ان الكتاب يكون قانوني. طيب سفر الراعي بتاع هرمس او هرماس ده موجود ضمن الكتاب المقدس؟ مش موجود. لكن احنا بنعرف ان مخطوطة مثلا زي المخطوطة السينائية فيها رسالة الراعي بتاعت هرماس وفيها رسالة برنابا، وهنتكلم عن رسالة برنابا دي فيما بعد. لكن ده دليل قطعي ان كان في اباء بيعتبروا رسالة الراعي كتاب قانوني بيقرأ في الكنائس، اقدم الكتاب اقتبسوا منه، هو موجود ضمن كتب مقدسة قديمة زي المخطوطة السينائية. احنا هنكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. ان شاء الله في الفيديو القادم هنكمل قراءة من كتاب تاريخ الكنيسة ليوسابيوس القيصري، علشان نكمل بيان ان الاباء الاوائل، اباء ما قبل نقيا، كانوا مختلفين اختلافات شديدة جدا جدا حول القانون. أسفار مقبولة الآن زي رسالة بطرس الثانية، يوسابيوس بيقول دي مرفوضة وليست ضمن الأسفار القانونية. وأسفار غير موجودة في الكتاب المقدس الآن، يوسابيوس بيقول إن هي معترف بها عند بعض الناس، أقدم الكتاب بيقتبسوا منه وكان بيقرأ في الكنائس. لو كان الفيديو عجبك اعمل لايك وشير وسبسكرايب، وما تنساش تشارك الفيديو ما بين المهتمين بنقد الكتاب المقدس. واعذروني على البرد وعلى الخنفان، لو الفيديو ما عجبكش اعمل له ديسلايك، مفيش مشكلة. الى ان نلتقي في فيديو اخر قريبا جدا باذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.